اللہ الرحمن والرحیم والمالک والقدوس والسلام المؤمن والمہیمن والعزیز والجبار والمتکبر الخالق والباری والمصور والغفار والقہار والوہاب والرزاق والفتاح العلیم والقابض والباسط والخافض والرافع والمعز المذل والسمیع والبصیر والحاکم والعدل واللطیف والخبیر الحلیم العظیم الغفور الشکور العلی الکبیر الحفیظ المقیت الحسیب الجلیل الکریم الرقیب المجیب الواسع الحکیم الودود المجید الباعث الشہید الحق الوکیل القوی المتین الولی الحمید الموصی المبدی المعید المحیی الممیت الحی القیوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقدر المقدم المؤخر الاول والآخر الظاہر الباطن الوالی المتعالی البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المقسط الجامع الغنی المغنی المانع الضار النافع النور الهادی البدیع الباقی الوارث الرشید الصبور مالک ملک ذو الجلال والاکرام۔